السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة كروشيه تيوب مع سهام البنهاوي. النهاردة هنعمل شال جميل جدا زي ما احنا شايفين كده، بإطار جميل جدا وشيك وأنيق. طبعا الأدوات ممكن تستخدمي أي خيط مع إبرة مناسبة وتشتغلي بالخطوات اللي احنا اشتغلناها في الفيديو، المقاس اللي انتي محتاجاه. زي ما احنا شايفين كده شكله جميل جدا، وكمان الكنار أو الإطار شيك جدا. انا عندي هنا عواميد وسلاسل وغرز بف. طبعا دي الزاوية بتاعتي، زاوية الشال. شكله جميل جدا ورقيق زي ما احنا شايفين كده. وعندي هنا غرز الصدفة وغرز حرف في زي ما احنا شايفين كده، غرزة الصدفة وفوقها غرزة حرف في، صدفة في. الادوات اللي احنا استخدمناها، استخدمت هيمالايا سوبر لوكس زي ما احنا شايفين كده، معاه ابرة رقم 5. وزي ما قلتلك ممكن تشتغلي باي خيط مع ابرة مناسبة. طبعا المقاسات في ايديكي. ونتابع مع بعض الخطوات. واللي اول مره تشوف اعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الاحمر اللي تحت الفيديو وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد. في البدايه هنبتدي باربع سلاسل، 1 2 3 4، ونقفل في اول سلسله بمنزلقه ونرتفع 1 2 3 4، ونلف الخيط وندخل في الحلقه ونشتغل عمود، كمان عمود، كمان عمود بالشكل ده. بعد كده هنشتغل الزاوية، عمود، التاني، وبعد كده سلسلة، عمود، كمان عمود. دي كده الصدفة، دي كده الصدفة. بعد كده نشتغل عمود، التاني، التالت، وعمود بلفتين في آخر السطر. زي ما ابتدينا بأربع سلاسل بننهي بعمود بلفتين. الخطوة اللي بعد كده هنرتفع 1 2 3 4 بمثابة عمود بلفتين برضو، وهنشتغل في نفس المكان 2 عمود، 1 2. بعد كده عمود فوق كل عمود، عمود فوق كل غرزة لحد ما نوصل عند السلسلة. كده أصبح عندي عمود بلفتين، ودي عمود التاني التالت الرابع الخامس السادس السابع، 7 عواميد. هنيجي هنا في السلسلة ونشتغل صدفة، عمود، التاني، بعد كده سلسلة، وفي نفس المكان 2 عمود. بعد كده هنشتغل عمود فوق كل عمود. كده 1 2 3 4 5، وعندي هنا في رابع السلسلة هنشتغل العمود السادس، في نفس المكان العمود السابع، بعد كده عمود بلفتين. بالشكل ده. الخطوة اللي بعد كده هرتفع 1 2 3 4 مثابة عمود بلفتين، واشتغل عمود في نفس المكان. بعد كده سلسلة، وفي الغرزة اللي بعدها هشتغل عمود،
سلسلة واسيب غرزة واروح للي بعدها عمود، سلسلة واسيب غرزة واروح للي بعدها عمود، سلسلة واسيب غرزة واروح للي بعدها عمود، سلسلة واسيب غرزة واروح للي بعدها عمود. بعد كده سلسلة، وعندي هنا في الزاوية هشتغل غرزة حرف في، عمود، سلسلة، في نفس المكان عمود. بعد كده هكرر الشغل اللي احنا اشتغلناه في الجنب ده، هيبقى سلسلة وعمود، سلسلة واسيب غرزة واروح للي بعدها عمود، سلسلة واسيب غرزة واروح للي بعدها عمود، سلسلة واسيب غرزة واروح للي بعدها عمود، سلسلة واسيب غرزة واروح للي بعدها عمود. بعد كده سلسلة واخر غرزة اللي هي في رابع سلسلة هشتغل عمود في نفس المكان عمود بلفتين، اخرج من حلقتين في حلقتين في حلقتين. زي ما احنا شايفين كده. انا عندي كده عدد الفراغات 1 2 3 4 5 6 من غير غرزة حرف في. انا عندي هنا 6 فراغات وعندي هنا 6 فراغات، 1 2 3 4 5 6. السطر اللي بعد كده هرتفع 1 2 3 4 بمثابة عمود بلفتين، وفي نفس المكان هشتغل عمود كمان عمود. بعد كده هشتغل عمود فوق كل غرزة، فوق العمود عمود وفوق السلسلة عمود، لحد ما اوصل عند الزاوية غرزة حرف في. انا كده حطيت الماركر في الزاوية اللي هي غرزة حرف في. انا كده عملت 15 عمود، طبعا بالعمود بلفتين، يبقى 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. وعندي هنا الضلع الاول من غرزة حرف في، يبقى كده العمود رقم 16. عندي هنا بقى في غرزة حرف في هشتغل صدفة، عمود التاني، بعد كده سلسلة في نفس المكان 2 عمود، وبرضو بنحط الماركر جوه الزاوية. بعد كده نشتغل عمود فوق كل غرزة، الضلع التاني من غرزة حرف في، عمود فوق كل غرزة سواء العمود او السلسلة لنهاية السطر. انا وصلت لنهاية السطر وعندي كده 13 عمود طبعا من غير الصدفة، ده كده 13 عمود. هاجي هنا في السلسلة الرابعة واشتغل العمود رقم 14 15 وعمود بلفتين، يبقى كده الغرزة رقم 16. يبقى انا كده عندي 16 غرزة الناحية دي و16 غرزة الناحية دي زائد الصدفة. السطر اللي بعد كده هرتفع 1 2 3 4 بمثابة عمود بلفتين، وفي نفس المكان 2 عمود. بعد كده عمود فوق كل غرزة لحد ما اوصل عند الزاوية. وصلت عند الزاوية زي ما احنا شايفين كده. انا كده عملت 18 غرزة، عندي هنا الغرزة رقم 19 الغرزة رقم 20، فكده انا عندي 20 غرزة الناحية دي. هدخل جوه الصدفة واشتغل صدفة، عمود التاني، بعد كده سلسلة في نفس المكان 2 عمود،
وعندي هنا بحط الماركر في الزاوية. بعد كده هشتغل عمود فوق كل غرزة، نفس العدد اللي هنا بيكون هنا. وصلت لاخر السطر وعندي هنا في رابع سلسلة هشتغل عمود، التاني، بعد كده عمود بلفتين في نفس المكان. يبقى انا كده عندي 20 عمود الناحية دي و20 عمود الناحية دي من غير الصدفة. السطر اللي بعد كده ارتفع 1 2 3 4 بمثابة عمود بلفتين وسلسلة مسافة والف الشغل واسيب غرزة واروح للي بعدها اشتغل غرزة حرف في، عمود، سلسلتين، عمود في نفس المكان. بعد كده اسيب غرزة التانية التالتة وفي الرابعة اشتغل صدفة، عمود، التاني، بعد كده سلسلة في نفس المكان 2 عمود. هسيب غرزة التانية التالتة وفي الرابعة غرزة حرف في، عمود، سلسلتين، عمود في نفس المكان. هسيب غرزة التانية التالتة وفي الرابعة صدفة، عمود، التاني، بعد كده سلسلة، عمود، كمان عمود. هسيب غرزة التانية التالتة وفي الرابعة غرزة حرف في، عمود، سلسلتين، عمود في نفس المكان. بعد غرزة حرف في هاجي هنا في الزاوية واشتغل عمود، التاني، بعد كده سلسلة في نفس المكان 3 عواميد، 1 2 3، بعد كده سلسلة، بعد كده 2 عمود في نفس المكان بالشكل ده. هحط ماركر في المكان الفاضي ده اللي هي السلسلة، وماركر في المكان ده، يبقى كده عندي فراغين. بعد كده هسيب غرزة التانية التالتة، في الغرزة اللي بعدها هشتغل غرزة حرف في، عمود، سلسلتين، عمود في نفس المكان. هسيب غرزة التانية التالتة وفي اللي بعدها صدفة. هكرر نفس الشغل اللي احنا اشتغلناه الجنب الاول. سيب غرزة التانية التالتة والغرزة اللي بعدها غرزة حرف في، هسيب غرزة التانية التالتة وفي الرابعة صدفة. نفس الخطوات اللي بعملها في الجنب الاول هي اللي بعملها في الجنب التاني. سيب غرزة التانية التالتة وفي الرابعة غرزة حرف في. بعد ما اشتغلت غرزة حرف في هشتغل سلسلة واسيب غرزة واروح للي بعدها في رابع سلسلة اشتغل عمود بلفتين، اخرج من حلقتين في حلقتين في حلقتين بالشكل ده. يبقى انا عندي كام غرزة حرف في؟ ادي 1 2 3، الناحية التانية 1 2 3، كام غرزة صدفة؟ 1 2، وعندي الجنب التاني برضه 1 2. نفس الخطوات اللي احنا بنشتغلها الناحية دي هي نفس الخطوات اللي بنشتغلها الناحية دي. الخطوة اللي بعد كده هرتفع 1 2 3 بمثابة عمود، سلسلتين مسافة نفس المكان هشتغل عمود، يبقى كده غرزة حرف في. عندي هنا في غرزة حرف في هشتغل صدفة، عمود، التاني، بعد كده سلسلة وفي نفس المكان 2 عمود. يبقى فوق غرزة حرف في هشتغل صدفة، وفوق الصدفة هشتغل غرزة حرف في، عمود، سلسلتين، عمود، وفوق غرزة حرف في هشتغل صدفة، وفوق الصدفة هشتغل غرزة حرف في.
وفوق الفي هشتغل صدفة. وصلت عند الزاوية، عندي هنا اول فراغ هشتغل غرزة حرف في. عندي هنا في الثلاث عواميد اللي في النص هاخد سلسلة واخد عمود بلفتين في العمود اللي في النص. انا عندي هنا 3 عواميد، هسيب عمود واروح للعمود اللي في النص واخرج من حلقتين في حلقتين في حلقتين. بعد كده سلسلة والف الخيط واسيب عمود وادخل في الفراغ واشتغل غرزة حرف في. دي كده الزاوية، ونفس الخطوات اللي احنا اشتغلناها الناحية دي هنشتغلها الناحية دي. وصلت لنهاية السطر وحطيت هنا ماركر في العمود بلفتين اللي في النص اللي هو الفاصل بين الجزء ده والجزء ده. بعد ما اشتغلت غرزة الصدفة عندي هنا في رابع سلسلة 1 2 3 4 هشتغل عمود سلسلتين عمود في نفس المكان. يبقى زي ما ابتدينا بغرزة حرف في اشتغلنا برضو في النهاية غرزة حرف في. السطر اللي بعد كده هرتفع 1 2 3 4 بمثابة عمود بلفتين وسلسلة مسافة والف الشغل، وعندي هنا غرزة حرف في اشتغل فيها صدفة. 2 عمود سلسلة 2 عمود في نفس المكان، وعندي الصدفة هشتغل فيها غرزة حرف في، عمود سلسلتين عمود في نفس المكان، واكرر لنهاية الزاوية عند الزاوية كده وهرجع لكم. يبقى فوق غرزة حرف في صدفة وفوق الصدفة غرزة حرف في. احنا كده وصلنا عند العمود بلفتين، زي ما قلت لكم فوق غرزة حرف الفي اشتغلنا صدفة وفوق الصدفة اشتغلنا غرزة حرف في. هنيجي هنا عند العمود بلفتين هنشتغل عمود سلسلتين عمود في نفس المكان، سلسلتين وعمود برضو في نفس المكان بالشكل ده. بعد كده هنروح على غرزة حرف في ونشتغل صدفة. وعندي هنا الزاوية هنحط ماركر بالشكل ده، وهنكرر غرزة الصدفة هنشتغل فوقيها غرزة حرف في، وفوق غرزة حرف في هنشتغل فوقها صدفة لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر واخر حاجة اشتغلتها غرزة حرف في فوق الصدفة. هاجي هنا في غرزة حرف في واشتغل صدفة، وهاخد سلسلة واخد عمود بلفتين، هسيب غرزة التانية وفي التالتة هشتغل عمود بلفتين، هخرج من حلقتين في حلقتين في حلقتين بالشكل ده. الخطوة اللي بعد كده عندي فوق العمود بلفتين هرتفع 1 2 3 ولف الشغل في نفس المكان هشتغل صدفة، 2 عمود سلسلة 2 عمود في نفس المكان. بكده انا ابتديت صدفة. يبقى عندي هنا فوق الصدفة هشتغل غرزة حرف في، وفوق الفي صدفة، بالشكل ده.
وصلت عند زاوية الشال، وعندي هنا اخر حاجة اشتغلتها غرزة حرف في. عندي هنا في الفراغ الاول هشتغل صدفة، وعندي هنا في العمود هاخد سلسلة واخد عمود بلفتين في العمود اللي في النص، بعد كده سلسلة، وعندي هنا الفراغ التاني اللي في الزاوية هشتغل فيه صدفة، وعندي هنا الصدفة هشتغل فيها غرزة حرف في بالشكل ده. انا كده حطيت الماركر في العمود بلفتين اللي في الزاوية، وعندي هنا في نهاية السطر اشتغلت غرزة حرف في، وعندي هنا في العمود بلفتين 1 2 3 4 هشتغل صدفة، عمود التاني، بعد كده سلسلة واتنين عمود في نفس المكان. يبقى زي ما ابتديت بصدفة نهيت برضو بصدفة. السطر اللي بعد كده هرتفع 1 2 3 4 مسافة عمود بلفتين وسلسلة مسافة والف الشغل، وعندي هنا الصدفة هشتغل فيها غرزة حرف في، وغرزة حرف في هشتغل فيها صدفة، واكرر لحد ما اوصل عند الزاوية. يبقى كده انا ارتفعت 4 سلاسل، بعد كده سلسلة مسافة، وبعد كده غرزة حرف في فوق الصدفة، وبعد كده الصدفة فوق غرزة حرف في، واكمل بنفس النمط لحد ما اوصل عند الزاوية. اخر حاجة اشتغلتها غرزة حرف في. عندي هنا العمود بلفتين هشتغل فيه عمود التاني، بعد كده سلسلة في نفس المكان 3 عواميد 1 2 3، بعد كده سلسلة في نفس المكان 2 عمود. هاجي هنا في السلسلة واحط الماركر، والسلسلة التانية برضو هحط الماركر بالشكل ده. والخطوات اللي اشتغلناها الناحية دي هنشتغلها الناحية دي برضو، الصدفة فوقها في والفي فوقها صدفة. وصلت لنهاية السطر، وعندي هنا غرزة الصدفة هشتغل فيها غرزة حرف في، واخد سلسلة واخد عمود بلفتين في تالت سلسلة من الصدفة، بعد كده ارتفع 1 2 3 بمثابة عمود وسلسلتين مسافة، وفي نفس المكان هشتغل عمود. يبقى كده البداية غرزة حرف في، دي كده بداية السطر. يبقى عندي هنا في غرزة حرف في هشتغل صدفة، مادام البداية في يبقى تاني غرزة صدفة. عندي في الصدفة هشتغل غرزة حرف في، عمود سلسلتين عمود، واكرر لحد الزاوية. وصلت عند الزاوية زي ما احنا شايفين كده. انا كده اشتغلت صدفة. عندي هنا في الفراغ اللي في الزاوية هشتغل غرزة حرف في، واخد سلسلة واخد عمود بلفتين. انا عندي هنا 3 عواميد، في العمود اللي في النص هشتغل عمود بلفتين، واحط الماركر في العمود بلفتين. بعد كده سلسلة
وعندي الفراغ التاني برضو هشتغل فيه غرزة حرف في بالشكل ده. وعندي هنا غرزة حرف في هشتغل صدفة. بالشكل ده. زي ما احنا اتعلمنا مع بعض الخطوات اللي هنا بنطبقها الناحية دي. وصلنا لنهاية السطر، وعندي هنا في رابع سلسلة 1 2 3 4 هشتغل غرزة حرف في. البداية زي النهاية. السطر اللي بعد كده هرتفع 1 2 3 4 بمثابة عمود بلفتين وسلسلة مسافة، وعندي هنا في غرزة حرف في هشتغل صدفة. بالشكل ده. والصدفة فوقها في، عمود، سلسلتين عمود، واكرر لحد الزاوية. وصلت عند الزاوية، عندي هنا العمود بلفتين، انا كده اشتغلت صدفة. فوق العمود بلفتين هشتغل عمود، سلسلتين عمود، سلسلتين عمود في نفس المكان. بكده اصبح عندي برضو فراغين في الزاوية. عندي هنا غرزة حرف في هشتغل صدفة. يبقى الزاوية قبلها صدفة وبعدها صدفة، زي في السطر اللي قبله برضو قبلها في وبعدها في. يبقى عندي هنا الصدفة هشتغل فوقها في، وهكذا لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر، واخر حاجة اشتغلناها غرزة حرف في فوق الصدفة، وعندي هنا غرزة حرف في هشتغل فيها صدفة. بعد كده سلسلة، وعندي هنا في تالت سلسلة في الضلع اللي هو ضلع الغرزة حرف في هشتغل عمود بلفتين، هخرج من حلقتين في حلقتين في حلقتين. دي كده نهاية السطر. السطر اللي بعد كده هرتفع 1 2 3 4 بمثابة عمود بلفتين، وهنلف الشغل في نفس المكان 2 عمود. عندي هنا السلسلة هشتغل فيها عمود، وعندي هنا الصدفة هشتغل فيها عمود التاني، وعندي السلسلة هشتغل فيها عمود، والضلعين التانيين اللي في الصدفة 2 عمود بالشكل ده. هاجي هنا جوه غرزة حرف في واشتغل 3 عواميد، 1 2 3، وعندي الصدفة هشتغل فيها ال5 عواميد، الضلعين الاتنين عمود والسلسلة والاتنين عمود التانيين. وعندي هنا الفي هشتغل فيها 3 عواميد، واكرر لحد ما اوصل عند الزاوية. وصلت عند الزاوية، انا اخر حاجة اشتغلتها الصدفة 1 2 3 4 5، فوق كل غرزة عمود، ادي عمودين والسلسلة والعمودين التانيين. جيت هنا عند الزاوية، عندي هنا في الفراغ الاول هشتغل 3 عواميد، وعندي هنا في
العمود اللي في النص هشتغل فيه غرزة صدفة، عمود التاني، بعد كده سلسلة، العمود اللي بعده، اخر عمود في الصدفة بالشكل ده، واجي احط الماركر في النص. وعندي هنا الفراغ التاني هشتغل برضو 3 عواميد. عندي هنا الصدفة هشتغل عمود التاني، التالت، الرابع، الخامس، وعندي هنا بغرزة حرف في 3 عواميد، واكمل لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر، واخر حاجة اشتغلتها ال5 عواميد اللي في الصدفة زي ما احنا شايفين كده. عندي هنا في السلسلة هشتغل عمود، وعندي هنا في رابع سلسلة 1 2 3 4 هشتغل عمود التاني، واخر غرزة عمود بلفتين بالشكل ده. السطر اللي بعد كده هرتفع 1 2 3 4 عمود بلفتين، في نفس المكان 2 عمود. بعد كده هشتغل عمود فوق كل عمود لحد الزاوية. وصلت عند الزاوية، وهشتغل برضو صدفة، عمود التاني، بعد كده سلسلة، وفي نفس المكان 2 عمود. وهحط الماركر في الفراغ اللي في الزاوية بالشكل ده. بعد كده هشتغل برضو عمود فوق كل غرزة لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر، واخر غرزة في رابع سلسلة هشتغل عمود التاني، واخر غرزة عمود بلفتين. السطر اللي بعد كده هرتفع 1 2 3 4 بمثابة عمود بلفتين، وفي نفس المكان عمود، بعد كده سلسلة، والغرزة اللي بعدها عمود، بعد كده سلسلة واسيب غرزة واروح للي بعدها عمود، سلسلة واسيب غرزة واروح للي بعدها عمود، سلسلة واسيب غرزة واروح للي بعدها عمود، واكرر لحد الزاوية. وصلت عند الزاوية زي ما احنا شايفين كده. بعد كده هاخد سلسلة، وجوه الفراغ هشتغل غرزة حرف في، عمود، سلسلة، عمود في نفس المكان، وبرضو هحط الماركر في الزاوية في غرزة حرف في. بعد كده سلسلة، وفي العمود اللي بعد الزاوية هشتغل عمود، سلسلة واسيب غرزة واروح للي بعدها عمود، سلسلة واسيب غرزة واروح للي بعدها عمود، سلسلة واسيب غرزة واروح للي بعدها عمود، واكرر لنهاية السطر زي ما احنا شايفين كده. وصلت لنهاية السطر، واخر غرزة اللي هي عمود بلفتين هاخد سلسلة وادخل في رابع سلسلة واخد عمود، بعد كده عمود بلفتين في نفس المكان. يبقى كده اصبح عندي 30 فراغ في كل جنب.
طبعا مش بعد الزاوية، بعد من بعد الزاوية. ادي كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30. يبقى كده اصبح عندي 30 فراغ. السطر اللي بعد كده هرتفع 1 2 3 4 بمسافة عمود بلفتين، وفي نفس المكان هشتغل 2 عمود. بعد كده هشتغل عمود فوق كل غرزة، عمود فوق كل غرزة لحد ما اوصل عند الزاوية. عمود فوق السلسلة وعمود فوق العمود. وصلت عند الزاوية غرزة حرف في زي ما احنا شايفين كده. هنشتغل جوه غرزة حرف في، هنشتغل صدفة عمود التاني، بعد كده سلسلة في نفس المكان 2 عمود، بعد كده عمود فوق كل غرزة. طبعا بنحط الماركر في الزاوية بالشكل ده. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين كده، واخر غرزة اللي هي عمود بلفتين اللي هي الاربع سلاسل، هدخل في رابع سلسلة واخد عمود التاني واخد عمود بلفتين في نفس المكان بالشكل ده. السطر اللي بعد كده ارتفع 1 2 3 4 عمود بلفتين في نفس المكان 2 عمود، واشتغل عمود فوق كل غرزة لحد ما اوصل عند الزاوية. وصلت عند الزاوية زي ما احنا شايفين كده، وهشتغل جوه الصدفة. هشتغل صدفة عمود التاني، بعد كده سلسلة وفي نفس المكان 2 عمود، بعد كده هشتغل عمود فوق كل غرزة. وبنشيل الماركر وبنحطه في الزاوية. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين كده، واخر غرزة في رابع سلسلة هنشتغل عمود كمان عمود، وناخد عمود بلفتين في نهاية السطر بالشكل ده. بعد سطر العواميد اللي احنا نهينا بيه بتكرري شغل الصدفات وغرز حرف الفي بنفس الخطوات بنفس النمط اللي موجود في الزوايا. زي ما احنا شايفين كده، احنا بعد ما خلصنا سطرين العواميد، احنا عندنا سطرين عواميد، بعد كده سطر عمود سلسلة عمود، بعد كده سطرين عواميد، وبنكرر سطر سطور الصدفات وغرز حرف الفي. بعد كده بنكرر برضو سطرين عواميد، سطر عمود سلسلة عمود، بعد كده سطرين عواميد، وبرضو بنكرر بعد كده سطور الصدفات وغرز حرف الفي لحد الطول المناسب اللي انت محتاجاه. بعد ما بتخلصي خالص بتعملي سطرين عواميد بعد سطور الغرز حرف الفي والصدفات، وبعد كده هنعمل الكنار. دلوقتي هنبتدي عمل الكنار. هنرتفع 1 2 3 4 مسافة عمود بلفتين وسلسلتين مسافة ونلف الشغل، وهنيجي هنا في العمود التاني ونشتغل عمود التاني التالت الرابع الخامس السادس السابع. يبقى كده 7 عواميد، 1 2 3 4 5 6 7. بعد كده سلسلتين
ونسيب غرزة التانية، وفي التالتة هنشتغل غرزة بف كأننا بشتغل عمود. ادي لفة، التانية، التالتة، ونخرج من ده كله. يبقى عندي حلقتين على الإبرة اخدهم في حلقة واحدة. بعد كده ارتفع سلسلتين واسيب غرزة التانية واشتغل عمود، التاني، التالت، الرابع، الخامس، السادس، السابع، وارتفع سلسلتين واسيب غرزة التانية، وفي التالتة غرزة بف، لفة التانية، التالتة، واخرج من ده كله. يبقى عندي حلقتين اخدهم في حلقة واحدة، وارتفع سلسلتين واكرر، اسيب غرزة التانية واشتغل 7 عواميد لنهاية السطر. وصلت عند الزاوية زي ما احنا شايفين، دي كده الصدفة. انا كده اشتغلت غرزة بف، بعد كده سلسلتين وسبت غرزتين واشتغلت 7 عواميد، وعندي هنا الصدفة هشتغل سلسلتين بعد العواميد، واجي هنا في الصدفة واشتغل بف من 3 لفات، واخرج من ده كله بحلقتين، واخرج من الحلقتين. بعد كده سلسلة واخد برضو غرزة بف، 1 2 3، واخرج من ده كله بحلقتين. بعد كده اخرج من الحلقتين، بعد كده سلسلة في نفس المكان غرزة بف. بعد كده سلسلتين واسيب عندي العمودين اللي في الصدفة، واجي بعد كده في الغرزة الثالثة واشتغل عمود، التاني، التالت، الرابع، الخامس، السادس، السابع. بعد كده سلسلتين واسيب غرزة التانية، وفي التالتة بف. بعد كده سلسلتين واسيب غرزة التانية واشتغل 7 عواميد، واكرر لنهاية السطر. يبقى كده الزاوية بتاعتي. وصلت لنهاية السطر واشتغلت بعد غرزة البف سلسلتين وبسيب غرزتين واشتغلت 7 عواميد، 1 2 3 4 5 6 7. بعد كده سلسلتين، وعندي هنا في رابع سلسلة هشتغل عمود بلفتين، اخرج من حلقتين في حلقتين في حلقتين. السطر اللي بعد كده هرتفع سلسلتين والف الشغل واشتغل في نفس المكان غرزة بف، 1 2 3، واخرج من ده كله. بعد كده اخرج من الحلقتين، بعد كده سلسلتين وفي نفس المكان غرزة بف، حلقة، التانية، التالتة، واخرج من ده كله. يبقى عندي حلقتين اخدهم في حلقة واحدة. بعد كده سلسلتين، بعد ما ارتفعنا سلسلتين عندي هنا 7 عواميد هشتغل 6 عواميد. هاجي هنا بين العمود والتاني هشتغل عمود. دي كده 1 2 3 4 5 6. بعد كده سلسلتين، وعندي هنا فوق غرزة البف هشتغل 2 بف، لفة، التانية، التالتة، واخرج من ده كله بحلقتين. بعد كده اخرج من الحلقتين، بعد كده سلسلتين في نفس المكان غرزة بف، بعد كده سلسلتين واشتغل 6 عواميد، 1 2 3 4 5 6، واكرر لنهاية السطر بنفس النمط. زي ما احنا شايفين كده احنا وصلنا عند الزاوية. ده شكل الكنار.
بعد ما اشتغلت 6 عواميد، 1 2 3 4 5 6، وخدت سلسلتين، هاجي هنا فوق اول غرزة بف اللي في الزاوية واشتغل غرزتين بف، سلسلتين في نفس المكان، غرزة بف. بعد كده سلسلتين واروح على البف التانية واشتغل نفس الكلام. بالشكل ده. بعد كده سلسلتين واروح على البف التالتة واشتغل نفس الخطوات. بالشكل ده. بعد كده سلسلتين، وعندي هنا 7 عواميد، هشتغل 6 عواميد، 1 2 3 4 5 6. بعد كده سلسلتين، وعندي هنا فوق غرزة البف هشتغل 2 بف، سلسلتين في نفس المكان، الغرزة التانية، واكرر لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر بعد ما خدت سلسلتين بعد ال6 عواميد. هاجي هنا في ربع سلسلة 1 2 3 4 واشتغل غرزتين بف، 3 لفات. وبعد كده بخرج من ده كله، يبقى عندي حلقتين، اخرج من الحلقتين واخد سلسلتين وفي نفس المكان غرزة بف. بالشكل ده. بعد كده ارتفع 1 2 3 4 بمثابة عمود بلفتين، بعد كده 1 2 3 3 سلاسل والف الشغل. وعندي هنا جوه الفراغ هشتغل 2 بف. بالشكل ده. بعد كده سلسلتين في نفس المكان، غرزة بف. بعد كده 1 2 3 3 سلاسل، وعندي هنا فوق ال6 عواميد هشتغل 5 عواميد كده، 1 2 3 4 5. بعد كده 1 2 3، وعندي هنا في الفراغ هشتغل برضو 2 بف، سلسلتين وفي نفس المكان غرزة البف التانية. بعد كده 1 2 3 واشتغل 5 عواميد فوق ال6 عواميد، واشتغل لحد الزاوية نفس الخطوات. بعد كده 1 2 3 3 سلاسل واشتغل نفس الخطوات لحد الزاوية. انا كده وصلت عند الزاوية. بعد ما اشتغلت 5 عواميد و3 سلاسل، هاجي هنا في اول فراغ هاخد غرزة البف، سلسلتين والغرزة التانية. بعد كده 1 2 3 واروح على الفراغ اللي بعده واشتغل برضو غرزتين بف، سلسلتين وفي نفس المكان الغرزة التانية. بعد كده 1 2 3 واروح على الفراغ التالت واشتغل برضو غرزتين بف،
بالشكل ده. بعد كده 1 2 3 3 سلاسل، واشتغل فوق ال6 عواميد 5 عواميد. بعد كده 3 سلاسل وفوق البف بف. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين. بعد ما اشتغلت 5 عواميد هرتفع 1 2 3، وعندي هنا جوه الفراغ هشتغل غرزتين بف، سلسلتين نفس المكان الغرزة التانية. بعد كده 1 2 3، واخد عمود بلفتين فوق غرزة البف، اخرج من حلقتين في حلقتين في حلقتين. دي كده نهاية السطر. السطر اللي بعد كده هرتفع 1 2 3 بمثابة عمود، 1 2 3 4 مسافة، والف الشغل واشتغل برضو جوه البف هشتغل بف. كده اول غرزة بف، بعد كده سلسلتين وفي نفس المكان الغرزة التانية بالشكل ده. بعد كده 4 سلاسل، 1 2 3 4، وعندي هنا فوق ال5 عواميد هشتغل 4 عواميد. كده 1 2 3 4. بعد كده 1 2 3 4، 4 سلاسل، وعندي هنا جوه البف هشتغل بف، لفة التانية التالتة، واخرج من ده كله يبقى عندي حلقتين اخدهم في حلقة واحدة، وارتفع سلسلتين وفي نفس المكان غرزة بف، وارتفع 1 2 3 4، وفوق ال5 عواميد هشتغل 4 عواميد، 1 2 3 4، واكرر لحد الزاوية. زي ما احنا شايفين كده احنا وصلنا عند الزاوية، والخطوات اللي احنا بنشتغلها الناحية دي نفس الخطوات اللي احنا هنشتغلها الناحية. انا كده اشتغلت 4 عواميد وبعد كده 4 سلاسل. هاجي هنا جوه البف الفراغ اللي موجود بين الغرزتين البف هشتغل 2 بف، سلسلتين والغرزة التانية. بعد كده 1 2 3، واروح على الناحية التانية الغرزة التانية واشتغل برضو غرزتين بف. بعد كده 1 2 3، 3 سلاسل، واروح على الغرزة التالتة واشتغل برضو غرزتين بف. بين البف والتانية سلسلتين. بالشكل ده. بعد كده 1 2 3 4، وفوق ال5 عواميد هنشتغل 4 عواميد. زي ما احنا شايفين كده احنا اشتغلنا في الكنار، اشتغلنا او الاطار 1 2 3 4، 4 سطور. في نهاية السطر بعد ما اشتغلنا 4 عواميد 1 2 3 4، 4 سلاسل، وجوه الفراغ هنشتغل بف، سلسلتين في نفس المكان غرزة البف التاني، ونرتفع 1 2 3 4، وناخد عمود في رابع سلسلة، 1 2 3 4، عمود في رابع سلسلة بالشكل ده. دي كده نهاية السطر. السطر اللي بعد كده هرتفع 1 2 3 بمثابة عمود، والف الشغل
في نفس المكان غرزة عمود. بعد كده 1 2 3 3 سلاسل، وهاجي هنا في الفراغ واشتغل 3 بف. سلسلتين البف التانية، سلسلتين البف التالتة بالشكل ده. بعد كده 1 2 3 3 سلاسل، وعندي هنا ال4 عواميد هشتغل 3 عواميد. 1 2 3. بعد كده 1 2 3، وهاجي هنا في الفراغ واشتغل برضو 3 غرز بف. 1 سلسلتين التانية، سلسلتين التالتة. بعد كده 1 2 3 3 سلاسل، واشتغل برضو 3 عواميد، واكرر لحد الزاوية. وصلت عند الزاوية زي ما احنا شايفين كده، اشتغلت 3 عواميد، بعد كده 3 سلاسل، اروح عند الزاوية، وعندي هنا جوه الفراغ هشتغل برضو 3 غرز بف. سلسلتين والغرزة التانية، سلسلتين والغرزة التالتة بالشكل ده. بعد كده 1 2 3 3 سلاسل، واكرر نفس الخطوات في الفراغ التاني. بعد كده 3 سلاسل ونفس الخطوات في الفراغ التالت في الزاوية. يبقى في كل فراغ هعمل 3 غرز بف بالشكل ده. يبقى انا اشتغلت 3 بف 3 سلاسل 3 بف 3 سلاسل 3 بف. بعد كده 3 سلاسل واشتغل نفس الخطوات، بعد كده 3 عواميد، بعد كده 3 بف. زي ما احنا شايفين كده، احنا اشتغلنا بعد الزاوية اشتغلنا 3 سلاسل 3 عواميد 3 سلاسل، وبعد كده 3 بف، وبين البف والبف سلسلتين. وصلت لنهاية السطر. زي ما احنا شايفين ده شكل الكنار او الاطار، شكله جميل جدا. بعد ما اشتغلت 3 عواميد هشتغل 1 2 3 3 سلاسل، وعندي هنا في الفراغ هشتغل 3 غرز بف، سلسلتين بين البف والتانية، بعد كده 1 2 3، وعندي هنا في تالت سلسلة 1 2 3 هشتغل 2 عمود. بكده نهاية السطر. بعد كده هرتفع 1 2 3 والف الشغل واشتغل عمود فوق العمود. انا كده اشتغلت عمود فوق كل عمود. بعد كده هرتفع 1 2 3 3 سلاسل، وعندي هنا في الفراغ الاول انا عندي فراغين. الفراغ الاول هشتغل 2 بف، بين البف والتانية سلسلتين بالشكل ده. بعد كده 1 2 3 واروح على الفراغ التاني واشتغل برضو 2 بف، سلسلتين بين البف والتاني بالشكل ده. بعد كده 1 2 3، وعندي هنا 3 عواميد هشتغل 2 عمود. بعد كده 1 2 3 واكرر.
بعد كده 1 2 3 3 سلاسل، واروح على الفراغ التاني واشتغل برضو غرزتين بف بالشكل ده، واكرر 3 سلاسل، بعد كده غرزتين عمود، بعد كده 3 سلاسل واكرر. انا كده وصلت عند الزاوية. انا كنت بشتغل 2 بف، بين البف والتانية سلسلتين، بعد كده 3 سلاسل، بعد كده غرزتين بف، بين البف والتانية سلسلتين، بعد كده 3 سلاسل، بعد كده عمودين، بعد كده 3 سلاسل، وهشتغل في الزاوية. هاجي هنا في الفراغ واشتغل 2 بف، سلسلتين، البف التانية، بعد كده 1 2 3، واروح على الفراغ التاني واشتغل برضو 2 بف، سلسلتين بين البف والتانية بالشكل ده. بعد كده سلسلتين، واروح اشتغل نفس الخطوات، 2 بف، 3 سلاسل، 2 بف، بعد كده سلسلتين واشتغل في الناحية التانية او التالتة، 2 بف، 3 سلاسل، 2 بف. زي ما احنا شايفين كده احنا اشتغلنا عمودين، 3 سلاسل، بعد كده بف، سلسلتين بف، 3 سلاسل، بف، سلسلتين بف، بعد كده سلسلتين عندي هنا في الزاوية، سلسلتين، وبعد كده بف، سلسلتين بف، 3 سلاسل، بف، سلسلتين بف، بعد كده سلسلتين، بعد كده بف، سلسلتين بف، 3 سلاسل، بعد كده بف، سلسلتين بف، بعد كده 3 سلاسل، عمودين، 3 سلاسل، وبنشتغل شغلنا العادي اللي هو في الجنب زي الجنب الاولاني بالظبط، نفس الخطوات. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين كده، ونهاية السطر زي بداية السطر. هنرتفع 1 2 3، وهنيجي هنا نشتغل عمود فوق كل عمود بالشكل ده. بعد كده هنرتفع 1 2 3 ونلف الشغل. عندي هنا في اول فراغ هشتغل غرزتين بف، سلسلتين، الغرزة التانية، يبقى كده انا اشتغلت بف، سلسلتين بف، وهاجي هنا في الثلاث سلاسل هشتغل الاول سلسلتين، واروح في الثلاث سلاسل واشتغل بف، سلسلتين بف، سلسلتين، وفي نفس المكان بف بالشكل ده. سلسلتين، وفي الفراغ هشتغل برضو 2 بف، سلسلتين، غرزة بف بالشكل ده. بعد كده اخد عمود بين العمودين، واروح اكرر نفس الخطوات، هشتغل 2 بف، بين البف والتانية سلسلتين، بعد كده هنا برضو 3 بف، بين البف والتانية سلسلتين، واروح على الفراغ الاخير واشتغل برضو 2 بف، بين البف والتانية سلسلتين، واكرر لنهاية السطر. احنا كده وصلنا عند الزاوية. احنا اشتغلنا عمود، بعد كده بف، سلسلتين بف، سلسلتين بف، سلسلتين بف، سلسلتين بف، سلسلتين بف، سلسلتين بف. احنا بنشتغل عواميد في الجزء اللي فيه عواميد، هنا مش هنشتغل عواميد، يعني هنشتغل غرز البف من غير عواميد.
بعد ما خلصت غرزة البف باجي هنا بين العمودين واشتغل عمود، واروح على طول عند غرز البف اللي في الزاوية واشتغل غرز بف. بف سلسلتين، بف سلسلتين، وعندي هنا في الثلاث سلاسل 3 بف، بالشكل ده. بعد كده سلسلتين واشتغل 2 بف، بالشكل ده. بعد كده اروح على طول على الجزء التاني. انا عندي هنا 3 وحدات في الزاوية، ادي الوحدة الاولى، الوحدة التانية، الوحدة التالتة. هشتغل نفس الخطوات، هروح على الوحدة التانية واشتغل برضو غرز بف. كده 2 في السلسلتين. عندي هنا في الثلاث سلاسل هشتغل 3 بف، وعندي هنا في السلسلتين هشتغل 2 بف، وبين البف والتانية سلسلتين بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده. واروح على الوحدة التالتة واشتغل نفس الخطوات، بف سلسلتين بف، بعد كده سلسلتين، وعندي هنا في الثلاث سلاسل 3 بف، بعد كده في السلسلتين 2 بف. زي ما احنا شايفين كده احنا خلصنا. دي كده الزاوية. الجنب التاني هنروح على طول بعد غرزة البف ونشتغل بين العمودين عمود واحد. بعد ما اشتغلت العمود بروح على طول واشتغل نفس الخطوات. عندي هنا في السلسلتين 2 بف، وفي الثلاث سلاسل 3 بف، وفي السلسلتين 2 بف، وبين البف والبف سلسلتين. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين. بروح على طول على العمودين واشتغل عمود، واروح على طول نفس الكلام في الفراغ واشتغل 2 بف 3 بف 2 بف. انا كده خلصت. بروح على طول على اخر ارتفاع 3 سلاسل في ثالث سلسلة باخد عمود، واخد سلسلة الامان واقص الخيط. وده بيبقى شكل الشال بتاعنا بالكنار او بالاطار اللي احنا عملناه في نهاية الشال زي ما احنا شايفين كده. وبكده الفيديو بيكون خلص معانا، واتمنى يكون الفيديو عجبكم. اي استفسار نكتبه في التعليقات. اشوفكم على خير، مع السلامة.